السلام عليكم، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. أنا مستوى موفق، طالب من كلية الطب جامعة بغداد مرحلة ثالثة. بهذا الفيديو راح أشرح 3 شغلات. الشغلة الأولى ذن المرمرات اللي صارت بالفالفات، والشغلة الثانية هذا جدول، والشغلة الثالثة سبلتنج بطريقة ما تحتاج بأنه عدد الدايستوليك مرمرز وأجيب ورقة وقلم 1 2 3 4. لو مثلا بالسيستوليك حرف اس، هاي الاس تروح المدري شنو اسويها نيمونيك، لو احطها بانكي واعيدها 15 مرة وانا ما راح اتذكرها بالامتحان. هنا هاي الطريقة شلون يقولون حساب عرب على مود واحد ما ينساها، بس مجرد يصفن بيها بعد ما ينساها. اول شي نشرح انه شلون يفوت الدم بالقلب وما ادري شنو هاي يطلع من عنده، هاي كنا نعرفها. يجي الدم من الانفيريور فينا كافا من السوبيريور فينا كافا، زين راح يطب بالرايت اتريوم، من الرايت اتريوم راح يفوت عن طريق الترايكاسبيد فالف، زين يروح للرايت فنتريكل، بعدين يفوت بالبلمونري ارتري عن طريق البلمونيك فالف او البلمونري فالف، اوكي، يروح للرئتين، يرجع دم باكسجين عن طريق البلمونري فين، يفوت بالليفت اتريوم، ومن الليفت اتريوم عن طريق الميترال فالف يفوت بالليفت فنتريكل، بعدين يفوت بالايورتا عن طريق الايورتيك فالف. زين هسه اكو شغلتين، شغله اسمها ستينوسيس وشغله اسمها ريجرجيتيشن. اكو شغله ثالثه هي البرولابس، هاي هيك، واكو شغلات بعد يمنى ويسرى هسه بدي شوي نحكيهن. هسه نركز على الستينوسيس والريجرجيتيشن. الستينوسيس هو تصلب بالفالف، يصير الفالف صلب، فاحتاج الجزء اللي يضغط الدم يحتاج ضغط اكبر على مود يضغط الدم باتجاه فالف مسدود. زين هسه راح نبدي بذني الاتريو فنتريكولار فالفز. زين اول واحد الميترال يكون اتجاه الدم، اتجاه قصدي الفالف من الاتريوم باتجاه الفنتريكل، يعني من ينسد هيك، اوكي. فبفترة الدايستولي اللي يفوت بها الدم من الاتريوم للفنتريكل، هذا راح يفتح الفالف ويروح هيك يمنى ويسره، زين، ويفوت الدم. فهو اذا بيه ستينوسيس، زين هسه هذا مايترال فالف ستينوسيس، اذا بيه ستينوسيس فهنا احتاج ضغط اكبر حتى يفوت الدم هنا. زين انا بيا فتره يفوت بها الدم من الاتريوم للفنتريكل، هاي الفتره هي الدايستولي، فتره ملء الفنتريكلز، زين بعدين بس يستولي يطلع الدم. زين اذا بالمايترال ستينوسيس هسه هياتها وينها؟ هسه هنا مايترال ستينوسيس دايستوليك مرمر، اوكي. هسه هذا مايترال ستينوسيس دايستوليك مرمر. زين هسه هنا ترايكاسبيد ستينوسيس هم يحتاج ضغط اكبر بالاتريوم ويفوت الدم بالفنتريكل. ايش وقت؟ هم بالدايستولي. فهنا وين نجي؟ على الترايكاسبيد اريا هياته ترايكاسبيد ستينوسيس بيها دايستوليك مرمر، اوكي. زين اذا صار ريجرجيتيشن هو شنو؟ هو يصير هذا الفالف يصير راخي، اوكي. بما انه هو راخي هنا بالفتره اللي يتقلص بيها الفنتريكل راح يرجع الدم باتجاه الاتريوم، اوكي. يعني هو اصلا هاي الاسوان شلون تصير؟ الاسوان تصير بالفالف الطبيعي، من الفنتريكل يزيد بالضغط راح ينسد هذا الفالف. زين اذا كان بي ريجرجيتيشن راح يفوت دم من خلاله لانه هو راخي، زين. فاذا صار مايترال ريجرجيتيشن بفتره السيستولي، اوكي، بالفنتريكولار سيستولي راح يرجع دم باتجاه الاتريوم، اوكي. فماترال ريجرجيتيشن هو هولو سيستوليك مرمر، وينه؟ هياته ماترال ريجرجيتيشن هولو سيستوليك مرمر. ليش؟ لانه بالسيستولي راح يرجع الدم من الفنتريكل باتجاه الاتريوم، وهنا هم نفس الشيء. هسه وين الترايكاسبيد؟ هذا ترايكاسبيد هولو سيستوليك مرمر. هذا شنو هو؟ ترايكاسبيد ريجرجيتيشن، يرجع الدم من الترايكاسبيد من الفنتريكل للاتريوم عن طريق الترايكاسبيد فالف، فهاي ترايكاسبيد ريجرجيتيشن. زين اكو شغله اسمها الفنتريكولار سبتال ديفكت. الفنتريكولار سبتال ديفكت هذا سنترم، قصدي سبتم، اسمه فنتريكولار سبتال لانه بين هذا الفنتريكل وبين هذا الفنتريكل. اذا صار بي ديفكت راح يصير هنا كانما فتحه، زين. ضغط الليفت فنتريكل اكبر من ضغط الرايت فنتريكل، زين. فمن يتقلص هذا الليفت فنتريكل راح يدفع شويه دم باتجاه الرايت فنتريكل. ايش راح يصير بي؟ زين بدل ما حجم الدم الطبيعي اللي بداخله راح يصير اكثر، فمن يتقلص راح يفتح هذا الفالف فراح يرجع دم. فايش راح يصير؟ راح يصير هولو سيستوليك مرمر باثناء فتره السيستولي.
باثناء فتره السيستولي راح يتحول الدم من الليفت فنتريكل للرايت فنتريكل بسبب اختلاف الضغط من الضغط العالي الى الضغط الواطئ. بعدين راح يرجع، يعني بعدين راح يصعد الدم هنا شويه من عنده. هو معظم الدم راح يصعد هنا، بس شويه من الدم راح يصعد هنا. ليش؟ لانه بيدم هوايه بسبب الفنتريكولار سبتال ديفكت. زين، اوكي، هسه راح نحول على الايورتيك اريا. الايورتيك اريا اكو شغلتين، شغله بيها ستينوسز وشغله بيها ريجرجيتيشن همنا مرت الاخ. الستينوسز اذا صار ستينوسز هنا راح يحتاج الفنتريكل ضغط اكبر على مود يضخ الدم باتجاه الاتريوم، باتجاه الايورتا قصدي. اوكي، من الفنتريكل باتجاه الايورتا يحتاج ضغط اقوى. زين، بيا فتره من الهارت سايكل او الكاردياك سايكل اني اضخ الدم من الفنتريكل باتجاه الميجر ارتري، هي السيستولي. فشنو هو سيستوليك ميرمر؟ هذا سيستوليك ميرمر وهاي ايورتيك ستينوسيس. اوكي، زين، بعد واحده من عندنا هاي ايورتيك فالف سكليروسيس، هاي تصير بالكبار. زين، تقدم العمر صار تقلص، يعني تصلب بالايورتيك فالف وهيك. هنا فيزيولوجيك ميرمر، اكو ناس طبيعيين صار بيهم فلو ميرمر، ف يعني باثناء السيستولي راح يصير هنا ميرمر. اذا صار ريجرجيتيشن فراح يرجع الدم باتجاه الفنتريكل. اوكي، فايش يصير دايستوليك ميرمر. ليش؟ لانه فتره السيستولي انا اضخ الدم، زين، بعدين فتره الدايستولي راح يرجع هذا الدم. زين، من يرجع الدم راح يسد هذا الفالف. اوكي، فمن يسد المفروض تتكون اس 2. اذا هذا الفالف راخي بالريجرجيتيشن راح يرجع شويه من الدم باتجاه الفنتريكل. فايش راح يصير؟ راح يصير دايستوليك ميرمر. زين، طبعا هو ايرلي دايستوليك ميرمر، ممكن يصير لونج دايستوليك ميرمر اذا هو كرونيك ايورتيك ريجرجيتيشن. زين، هسه نجي على البلمونيك اريا اللي هي هاي البلمونيك اريا. احنا هنا همينها بالسيستولي نضخ الدم باتجاه هنا، باتجاه البلمونري ارتري. فاذا البلمونري ارتري بيستينوسيس او قصدي البلمونري فالف بيستينوسيس اني هو راح يصير سيستوليك ميرمر. زين، هذا سيستوليك ايجكشن ميرمر بالبلمونيك ستينوسيس. بعد شنو اكو؟ بعد اكو بالاتريال سبتال ديفكت. طبعا هذا الفلو ميرمر نفس هذا الفلو ميرمر بالضبط. الاتريال سبتال ديفكت، ليش يصير الاتريال سبتال ديفكت؟ هو شنو الاتريال سبتال ديفكت؟ هنا اكو سبتم، زين، هنا اكو هيك يعني جدار بين الليفت اتريوم وبين الرايت اتريوم. زين، هذا السبتم اذا اختفى راح تصير فتحه هنا. ضغط الليفت اتريوم اكبر من ضغط الرايت اتريوم، مثل ما ضغط الليفت فنتريكل اكبر من ضغط الرايت فنتريكل. زين، اذا هذا ضغطه اكبر وهذا بيدم وهنا اكو فتحه، راح ينتقل الدم من الضغط العالي الى الضغط الواطئ، وبما انه انتقل هنا دم اكبر راح ينزل دم اكثر. زين، وبالتالي راح يطلع دم اكثر من هنا. من يطلع دم اكثر من هنا ايش راح يصير؟ راح يصير مرمر. ليش؟ لانه راح يطلع دم كلش هوايه، فراح يصير turbulent blood flow، واللي هو هذا تعريف المرمر. زين، اكو شيء قلت لكم راح نأجله اللي هو هذا الميترال فالف برولابس. الميترال فالف برولابس شنو هو؟ هنا بين الفالف، زين، وبين هنا اكو عضله، زين، اسمها البابيلاري ماسل. اكو خيوط، هيك خيوط مثل مال الخيوط مال المصياده هاي المطاطيه او مثل لاستيكه مشلبات بين الفالف وبين العضله. زين، ذني حافظا على الفالف من ينفتح ومن ينسد. اذا طقن ذني اسمه كوردا تمبني، ذني الخيوط، فراح يصير بي برولابس. زين، فبما انه هو طاق، زين، هذا الفالف يعني كانما هيك حر، فبالسيستولي راح يتحول الدم شويه، جزء من الدم من الفنتركل باتجاه الاتريوم. زين، هو طبيعي المفروض يروح بالايورتا، جزء من الدم راح يروح باتجاه الاتريوم، فراح يكون لي سيستوليك ميرمر. ليش؟ لانه الميرمر هو تيربلنت بلاد فلو. زين، اكو تفاصيل بعد اللي هي الراديشن. الراديشن كلش سهله، ماكو اسهل من عندها. الراديشن بالايورتيك ستينوسيس، هو الايورتا راح يصعد هنا، ومن هنا راح ينطيني كاروتيد ارتري. اوكي، فهذا الرايت كاروتيد ارتري. زين، فاذا هو اكو ستينوسيس هنا، فانا احتاج ضغط كلش كبير من الدم، زين، على مود اضخ الدم. فكانما جاي ادفع باب مسدود. اذا ادفع باب مسدود اظل ادفع بقوي، راح ينكسر الباب وراح اطلع من الباب باتجاه الجهه الاخ اللي هي هنا، راح يصعد باتجاه الكاروتيد، الرايت كاروتيد. زين، هنا بالبلمونيك ستينوسيس طبعا بالريجرجيتيشن راح يرجع باتجاه الابس بوينت اللي هي هاي
aortic regurgitation. ليش؟ لانه راح يرجع الدم، كنا بالدايستولي يرجع الدم باتجاه هاي المنطقه. زين، اذا هو هنا الايورتا المفروض هيجي، فراح يرجع الدم باتجاه الايرس بوينت. زين، هسه بينما بالبلمونري فالف اذا ابي ستينوسز، اوكي، فانا احتاج ضغط كلش كبير، مثل ما قلنا راح ندفع باب مسدود الى ان ينكسر الباب ونطلع من الجهه اللخ. فوين راح يروح؟ راح يروح باتجاه الليفت شولدر. زين، اذا البلمونري فالف بي ريجرجيتيشن، اوكي، راح يرجع الدم من بالمونري للايرس بوينت اللي هي هنا بالمونري ريجرجيتيشن. زين، ليش؟ لانه هذا راخي، فبفتره الدايستول راح يرجع الدم لهنا، فراح يرجع باتجاه شو يسمونه الايرس بوينت. زين، هنا أنا هايبرتروفيك كارديوميوباثي صراحه يعني حافظها، ليش افيدك براسكم. زين، بقت شنو؟ بقت المايترال فالف ستينوسز وريجرجيتيشن. اوكي، بالستينوسز لازم اسمعها بالبيل باتجاه اكزيلا، وبالريجرجيتيشن لازم اسمعها بالدايفرام باتجاه الاكزيلا. زين، هسه نجي على هذا الجدول. زين، هذا الجدول هو طبعا نفسه ترجمه هذا الحكي اللي قبل شويه ظلينا نثرم به. النورمال اكو فتره سيستولي واكو فتره دايستولي. زين، هاي الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند شلون تصير؟ اللي هي اس 1 واس 2. شلون تصير؟ هي الاس 1 او الاس 2 او هي اي اس من الاسات، يعني الاس 1 او الاس 2 بعدين اس 3 اس 4 بعدين الاس 1 والاس 2 هي عباره عن كلوجر اوف ذا فالف. زين، هسه احنا عندنا بالنورمال يعني هي الكاردياك سايكل وما ادري شنو، يفوت الدم هنا. زين، من الاتريوم للفنتريكل، بعدين راح يتقلص الفنتريكل، من يتقلص الفنتريكل راح يدفع الدم هنا ويسد الفالف. هاي بالرايت سايد اللي هو ترايكاسبيد، وبالليفت سايد هم راح يسد هذا الفالف اللي هو المايترال. فكلوجر اوف ترايكاسبيد ومايترال هذا عباره عن اس 1، هذا نورمالي. زين، بعدين فتره السيستولي راح يطلع الدم من هنا وهنا يفتحن. زين، هاي بالسيستولي. بالدايستولي هنا هو القلب دي يضخ دم فيرتاح، من يرتاح راح يرجع شويه من الدم من البلمونيك باتجاه الفالف، ومن الايورتا باتجاه الفالف، فيسد الفالف، فراح تتكون الاس 2. هاي نورمالي. زين، وبيناتهم ماكو شيء. زين، احنا شلون نعرف الاس 1 والاس 2؟ نخلي السماعه على اي مكان من القلب، خلينا نقول خليناها على الابكس بيس. زين، وخلينا الايد الثانيه على الكاروتيد ارتري. الدقه اللي ويا الكاروتيد ارتري دقه نسواها اس 1. زين، بينما الدق يعني بالكاروتيد حسمع يعني طق طق، ايش اسمع، بينما يعني هي يعني دب او هي طق طق تصير هيك. بينما بالهارت لا تصير لب دب دقتين بنفس الوقت، فاللب تصير ويا الكاروتيد بينما الدب وحدها. زين، فالدقه اللي ويا الكاروتيد هاي الاس 1، والدقه اللي وحدها بالابكس بيت اللي نسمعها بالاوسكولتيشن هي هاي الاس 2. زين، بالايورتيك ستينوسز انا احتاج، قلنا هسه هذا هاي نورمال، هاي ايورتيك ستينوسز. بالايورتيك ستينوسز انا احتاج ضغط كلش قوي، زين، حتى اضخ الدم باتجاه الايورتا. هاي فتره السيستولي، اوكي، فراح يصير هنا كريشندو ديكريشندو مرمر، هاي اسمها كريشندو ديكريشندو. اوكي، والاس 1 راح تكون يعني خفيفه. زين، فهاي كريشندو ديكريشندو مرمر. اكو بعض التفاصيل طبعا هنا بس انا ما راح اذكرها. زين، هذا الايورتيك ستينوسيس. المايترال ريجرجيتيشن، بالمايترال ريجرجيتيشن راح يرجع الدم، اوكي، باتجاه الاتريوم. اوكي، في فتره السيستولي جزء من الدم راح يطلع هنا. اوكي، فهي سيستوليك مرمر اللي هي هياتها مايترال ريجرجيتيشن، هاي هولو سيستوليك مرمر على طول فتره السيستولي. زين، هاي ما نقدر نقول عليها كريشندو ديكريشندو لانه ما متصاعده، يعني ما صعدت ونزلت بنفس الوقت، يعني صعدت وراها نزلت اللي هي بالايورتيك ستينوسيس. زين، هنا هولو سيستوليك مرمر. زين، بينما بالايورتيك ريجرجيتيشن هنا صارت فتره الدايستولي. اوكي، زين، بعدين هنا المايترال ستينوسيس. بالمايترال ستينوسيس قلنا ان فتره الدايستولي راح يجي الدم من الاتريوم للفنتريكل، اوكي، فراح يصير دايستوليك مرمر. اوكي، اللي هي وينها؟ مايترال ستينوسيس، هاي دايستوليك مرمر. باتن دكتس ارتريوسيس راح اغلس عليها صراحه. زين، هاي الفنتريكولار سبتال ديفكتس. اوكي، هاي اس 1 هاي اس 2.
اوكي راح يصير بيناتهن هنا اكو مرمر، وراح يصير بنص الدايستولي اكو يعني اكو فد كليك. اوكي زين. السبلتنج راح احكي بعد شويه حتى ما تصير ملل. هسه راح نحل كم سؤال بعدين احل السبلتنج. هسه نوعا ما مو كلش يعني خلينا نقول مو كلش توضحت، بالاسئله راح تتوضح اكثر بعد. هسه هنا طبعا هاي الاسئله من قناه مال فاينل، عاشيتهم كلش طبعا استاذنت من عندهم. A 23-year-old male is found to have a diastolic rumble murmur, okay, in the apex, زين, of the heart with radiation to the axilla. زين. قلنا diastolic murmur موجودة بالابكس. زين. radiation to the axilla وين صايرة؟ صايرة بالميترال stenosis. زين. ليش؟ لأنه بالستينوسز أنا أحتاج ضغط كبير من الدم من الاتريوم باتجاه الفنتركل، انا اضخ الدم باتجاه ستينوتيك فالف، فوين راح يروح؟ راح يروح باتجاه الاكزيلا اللي هي صايره من هاي الجهه، اللي هي هنا انا اذا اضخ الدم من هنا لهنا فراح يروح الدم باتجاه الاكزيلا. هذا قصدي يعني صوت الراديشن. اوكي راديشن اوف ذا ساوند. من اخلي هنا البيل راح اسمعها. ليش؟ لانه اكو ضغط هنا كلش كبير من الدم. اوكي فراح اكسر الباب واطلع من هاي الجهه اللي هي الاكزيلا. زين. هنا اللي هي وياها رايت فنتريكولار هايبرتروفي، هاي هيك يعني هاي حفظ. Then a 25-year-old woman has been increasingly breathless over the last few years on auscultation of the apex of the heart. احنا هسه هنا بالاpex. زين. She has found first heart sound loud first heart يعني loud as one. Okay and mid diastolic murmur. Okay هم الميترال stenosis. زين. اللي هي هنا هاي وينها loud as one. اوكي بعد شنو وياها؟ وياها diastolic murmur اللي هي mid diastolic murmur. اللي قبل شوي نفسنا حكينا عليها. زين. هسه هنا واحد عمره 56 admitted after a collapse running to the gym on examination هاي هيك. اوكي هنا sustained heaving apex beat. اوكي not displaced ما رايحه لا يمنى ولا يسرى ولا هاي السوالف. زين. and ejection systolic murmur. وين هنا ejection systolic murmur وين سمعتها؟ سمعتها بالرايت سكند انتركوستال سبيس اللي هي وين صار الرايت سكند انتركوستال سبيس؟ ايش نسمع بيها؟ نسمع بيها الايورتيك اريا، هاي حرف اي. اوكي هاي الرايت سكند انتركوستال سبيس. زين. بما انه هي سيستوليك بفتره السيستولي اذا اكو ستينوسز. ليش؟ لانه احتاج ضغط اكبر من الدم حتى اضخ الدم باتجاه ستينوتيك فالف. زين. هاي هيك الفرق بين الايورتيك والكاروتيد. يعني هاي لازم تحلوها قصدي بس مو على موضوعنا، انا ما راح احل كل الاسئله بس اللي متعلقه. هاي ريجا فورمال ديلي، هاي كوركتيشن في اورتا محفوظ. تابينج ابيك سبيت ماترال ستينوسيس هذا جدول. زين. صراحه انزل الملف يعني راح انزل صوره قناه الفاينل هم ينشروها. هاي الصوره. زين. هنا the combination of third hard sound S3 زين and soft first hard sound the most characteristic of nanomitral regurgitation. هاي يعني مو كلش لها علاقه بالموضوع اللي جاي اشرحه. هنا الثيرد هارد ساوند تتكون عن طريق يعني انه الدم من يجي باتجاه من الاتريوم باتجاه الفنتركل راح يطلع صوت، فراح يكون ثيرد هارد ساوند. ثيرد وفيرست هي مايترال ريجرجيتيشن. هنا السبلتنج. هسه راح نحكي على السبلتنج. reverse splitting of the second hard sound is characteristic of. هسه راح نحكي على السبلتنج كلها. هو اصلا ليش يصير سبلتنج؟ هنا طبعا من اسمع بالايورتيك بالبلمونر اريا راح اسمع السبلتنج اوضح شيء. راح اجي هنا اجيب الستيثوسكوب وراح احطها هنا. زين. شنو الفكره؟ احنا مو اللي نعرفه هو لاب دب اس1 اس2 هاي نسمعها بكل الاماكن. من نجي هنا بالبلمونر اريا اكثر شيء نسمع بيها. من راح اخلي السماعه راح نشوف اكو فد سبلتنج بحاله معينه، ممكن حتى نورمالي يعني اللي هو اصلا نورمالي اكو بيهم يعني الناس بيهم سبلتنج او اني واحد وكل الناس من ضمنهم. زين. بينما اكو سبلتنجات هسه راح نحكي عليهن ذني مو نورمال. شنو الفكره؟ الفكره بانه في جهه الايورتا جهه الليفت سايد اوف ذا هارت تضخ نفس الصوت ونفس يعني الكلوجرات اوف ذا فالفز فتره الانسبريشن وبالاكسبريشن، بينما جهه الرايت سايد اوف ذا هارت والبلمونري راح تتاثر بالانسبريشن مثل ما تاثر الجي في بي بالانسبريشن. زين. احنا اللي نعرفه انه تقل الجي في بي بالانسبريشن. هي اصلا ليش تقل الجي في بي بالانسبريشن؟ لان راح يتكون نيجاتيف بريشر
اوكي داخل الجسم، انه انا دا اسحب دم مثل ما دكتور هيثم نبيل يقول كانما دا اسحب بقصبه. اوكي فمن اكون نيجاتيف بريشر راح اسحب الدم باتجاه القلب، فمن اسحب الدم باتجاه القلب راح يجي دم اكثر، زين راح اضخ دم اكثر، فراح يتاخر البلمونري فالف اللي هو هذا البلمونري فالف، زين راح يتاخر عن الايورتا. هنا الايورتيك فالف زين راح ينسد بالاس2، هاي فتره الدايستول راح يرجع الدم ويسده، زين ورا بشويه هاي فتره الانسبريشن بس، ورا بشويه راح ينسد البلمونري فالف. اوكي راح يرجع الدم ويسده. ليش؟ لانه انا كونت نيجاتيف بريشر فجبت الدم هنا وراها ضخيته، فهاي الفتره اللي انا دا اضخ بيها الدم بالسيستولي اوكي اتاخر يعني الدم برجوعه حتى يسد الفالف، زين فالاس 2 تتاخر بالبلمونري عن الايورتيك، زين فراح نسمع الاس 1 طبيعيه، زين وهنا هاي نسمعها سوا دقه واحده دب، زين دب بس دب بفتره الاكسبريشن. ليش؟ لانه ماكو نيجاتيف بريشر، فالايورتيك والبلمونري فالف ينسدن سوا، هاي فتره الاكسبريشن. بينما فتره الانسبريشن قلنا البلمونري راح يتاخر، زين فراح نسمع فتره الانسبريشن بالنورمال بيبل البلمونري ورا الايورتيك، راح نسمع اكو فد سبلت بيناتهم، اوكي اكو فد فاصله زمنيه، هاي نورمالي. زين بحاله من الحالات راح تكون وايد سبلتنج، الوايد راح تكون بالاكسبريشن وبالانسبريشن، زين بالحالتين راح تكون يعني الاكبر الفتره اكبر، زين ايش وقت تصير؟ هنا ترى اثنيناتهم يعني بالاكسبريشن بالانسبريشن اثنيناتهم متوسعات، وبعدها بالانسبريشن اكثر من الاسبريشن، بالانسبريشن اكثر من الاكسبريشن. اوكي هنا ايش وقت تصير بالرايت باندل برانش بلوك. الرايت باندل برانش بلوك اللي هي شنو هي؟ هنا اكو هاي تعرفون هاي ساينو اتريال نود، بعدين تجي هنا اتريال فنتريكولار نود وتطلع ذني هاي مال باندل اوف هيز وبركنجي فايبرز ومدري شنو، زين هنا راح يصير بلوك بالرايت سايد اوف ذا هارت، هنا راح يصير بلوك، زين فراح يتاخر الهارت، من يتاخر فتره الانسبريشن والاكسبريشن، اوكي فراح يصير وايد سبلتنج، هاي واحد. اثنين راح يصير بالمونر فتره يعني بسبب البلمونر هايبرتنشن with right heart failure. بالبلمونر هايبرتنشن انا احتاج ضغط اكبر حتى اضخ الدم هنا، زين وبنفس الوقت انا عندي هارت فيلير هنا، زين فبالحالتين انا متاخر بالانسبريشن والاكسبريشن، فراح يصير وايد سبلتنج. بعد اوت فلو obstruction of the right ventricle. ليش؟ بالبلمونر ارتري ستينوسيس، بالبلمونر ارتري ستينوسيس راح يصير وايد سبلتنج بالحالتين بالزفير وبالشهيق. بعد شنو؟ left ventricular pre-excitation. هنا الليفت ventricle زين راح يتقلص قبل الليفت قبل الرايت ventricle، زين فالايورتا اصلا هو نفسه راح ينسد قبل البلمونري، فراح يصير وايد سبلتنج هم بالحالتين بالزفير وبالشهيق. زين اكو فيكست سبلتنج. الفيكست بياه شلون تصير؟ الفيكست تصير بالانسبريشن بالاكسبريشن هي نفسها، زين تشوفون هسه بالوايد بالاكسبريشن اقل، بالفيكست لا بالحالتين هي فيكست. شو وقت تصير؟ تصير بالاتريال سبتال ديفكت. ليش تصير بالاتريال سبتال ديفكت؟ احنا هنا قلنا انه اكو ديفكت بالاتريال سبتم اللي هو هنا، فقلنا انه الليفت اتريوم ضغطه اكبر من الرايت اتريوم، زين فاني اذا اضخ دم اكبر باتجاه الرايت سايد اوف ذا هارت، من هنا انا عندي نيجاتيف بريشر، زين ومن هنا انا اصلا دا اجيب دم باتجاه الرايت سايد اوف ذا هارت، فراح يصير فيكس سبلتنج سواء بالانسبريشن وبالاكسبريشن هو سبلتنج واحد. ليش؟ لانه انا بكل الوقت انا جاي اجيب دم اكبر بهذا الاتجاه. زين ايش بقى بعد؟ بقى البارادوكسيكال سبلتنج. البارادوكسيكال سبلتنج شلون تصير الايورتيك يصير ورا البلمونري، اوكي يعني تقلص الايورتيك يتاخر بعد تقلص البلمونري، اوكي فهنا الايورتيك مكانه ثابت، بالحالتين هو متاخر، هذا الايورتيك بالحالتين هو متاخر سواء بالانسبريشن بالاكسبريشن هو متاخر كلش، زين قلنا بالشهيق بالانسبريشن ايش راح يصير؟ راح هذا البي 2 يتقدم لي قدام، اوكي راح يصير بي ديلي، زين فبالفتره اللي يصير بيها انسبريشن راح يروح هذا البي 2 باتجاه الاي 2، اوكي فراح ما نسمعها بالانسبريشن، اوكي يعني عكس النورمال، زين
بينما بالاكسبريشن لا، هي هاي ترجع لمكانها. المفروض البي 2 ترجع لمكانها، يعني المفروض هي ويا الاي 2. زين. بالبارادوكسيكال سبليتنج شنو الفكره؟ بارادوكسيكال سبليتنج، خلي احط اجيب قلم زين حتى تتوضح اكثر. هذا الاي 2 اللي ازغرها شويه، هذا الاي 2 راح يجي هنا. زين. فايش راح يصير؟ راح يصير هيك بالضبط، راح يصير هيك. زين. وخلي نمسحها من هنا. زين. فاحنا فتره الانسبريشن هو بالحاله العاديه البي 2 يصير بديلي. زين. فراح نسمعها سوا، راح نسمعها دقه واحده. زين. بينما بالاكسبريشن راح نسمع السبلتنج، يعني عكس النورمال. زين. راح يصير السبلتنج بالاكسبريشن مو بالانسبريشن. زين. هسه نوعا ما اذا مو كلش افتهمناها راح نكمل. زين. بالاسئله راح نفتهمها اكثر. زين. هنا ريفيرس سبلتنج اللي هو نفس البارادوكسيكال سبلتنج. طبعا وين يصير؟ قلنا اذا صار خلل بالايورتيك. وين شنو هو الخلل؟ يا اما ايورتيك ستينوسيس، هاي نعرفها كلش. بالايورتيك ستينوسيس راح يحتاج ضغط اكبر او ضخ الدم باتجاه الايورتا. زين. فراح يتاخر الايورتا، الايورتيك فالف على ما ينفتح ويضخ الدم. زين. وبالحاله الثانيه هي الليفت باندل برانش بلوك. زين. هنا هاي الباندل برانش، الليفت باندل برانش يصير بها بلوك يعني بالنيرفس سيستم، فراح تتاخر. زين. فالبارادوكسيكال سبلتنج وين؟ هنا ايورتيك ستينوسيس، ما كاتبين الليفت باندل برانش بلوك. زين. هسه هنا وحده عمرها 35 سنه، جتي عندها سنتين increasing exertional shortness of rhythm palpitations and cardiac auscultation. ايش لقينا؟ لقينا normal S1. زين. fixed splitting of S2. زين. هنا fixed splitting of S2 and grade 2 ejection systolic murmur in pulmonary area. هسه احنا هنا حطينا الستيتوسكوب على البلمونري اريا. زين. ولقينا fixed splitting. احنا من نقرا fixed splitting شو نقول؟ نقول atrial septal defect. زين. حتى نتاكد نجي مرتلخ نفتح هذا، ايش نلقى؟ نلقى fixed splitting. زين. ايوه atrial septal defect. زين. اوكي. هسه هنا هاي كلش حلو هذا السؤال. يقول لك a 23-year-old student present to your office for health clearance to play position. هاي he is asymptomatic and exercises daily كل ما بي. زين. لحد الان on physical examination ايش لقينا؟ لقينا بالبلد بريشر السيستوليك كلش عالي والدايستوليك قليل. زين. اكو يعني فرق كبير بين السيستوليك والدايستوليك. هاي نقطه خليها براسنا. بعد شنو؟ البلس ريت هو 60. زين. there is pulses by bisferience، ما اعرف شلون الفظها صراحه. هاي فيديو كتبوا بيوتيوب راح تشوفوه شلون يعني شلون يكون شكله. زين. حاطيها على بيشن حقيقي. heart examination reveals an early diastolic murmur. زين. بالابيكس. هسه احنا هنا بالابيكس. زين. لقينا early diastolic rumble. اوكي. and blowing diastolic murmur باللفت sternal border. اوكي. هسه بالابيكس بالسترنال بوردر سمعنا مرمرات. زين. وهنا اكو كوينكي بلس. هاي كوينكي بلس شنو هو؟ نشوف بلس بالنيل. اوكي. نبوع على النيل راح نلقى بلس. زين. هاي ليش تصير؟ ليش بالايورتيك انسفشنسي؟ زين. اول شيء هنا كوينكي بلس. زين. اكثر شيء هي على الايورتيك انسفشنسي. زين. هاي شغله، هاي كانما هاي حفظ. بالشغله الفهم هاي البلسز بس فينينز هم نفس الشيء. بالشغله الفهم شنو؟ انه اكو فشي اسمه ووتر كولابسنج بولس او ووتر هامر بولس. هاي كولابسنج بولس هاي اللي انه ما تحط ايدك على ايده تقول له ما عندك الم كتفك ترفع ايده لفوق مدري شنو. زين. تشوف انه بالايورتيك انسفشنسي او بالايورتيك ريجرجيتيشن شو يصير؟ انا مو دا اضخ الدم باتجاه الايورتا. زين. والايورتا بي ريجرجيتيشن، فراح يرجع جزء من الدم باتجاه القلب. من رجع جزء من الدم باتجاه القلب. زين. وهاي من الايورتا راجع دم. زين. وجاي من الليفت اتريوم هم من دم اللي هو من ال يعني من البلمونري فينز جاي باتجاه الليفت فنتريكل. هذا دم، ودم راجع من الايورتا، فزاد حجم الدم اللي داخل الليفت فنتريكل. زين. فاني من اضخ دم كلش قوي. زين. وفتره الدايستولي راح يرجع هم من دم كلش قوي. فايش راح يصير؟ راح يصير كولابس، تصير يعني بولس كلش قوي بعدين فجاه تختفي. اوكي. فهنا بالبلاد بريشر راح يشوف الضغط يرتفع
بعدين كلش يقل. وهنا هم من هاي البلسز باسفيرينس راح تشوفوها على حاط تانك ديبريشر على بيشنت راح ترتفع وتنزل هيك فشي كلش سريع. زين فهي هاي بالايورتيك ريجرجيتيشن. هنا لازم اترك الهايبرتروفي ويا الهيف. هسه هنا واحد مريء عمرها 41 سنة has a split second heart sound. اوكي on physical examination. زين the split S2 طبعا لحد الان ما نعرف هي نورمال ولا مو نورمال لانه حتى النورمال بيبل عندهم split second heart sound اللي هي S2. the split S2 is audible on deep inspiration لحد الان احنا normal people. اوكي and disappears with expiration لحد normal. زين which of the following is most likely to cause this physical examination decrease thoracic pressure. من اسوي شهيق اوكي اذا اسحب الدم باتجاه الثوراكس فيصير decrease thoracic pressure. زين هسه هنا أنا رجال عمره 50 سنة present with syncope occurred while reducing. زين his blood pressure normal but pulse pressure is narrow. زين heart examination crescendo decrescendo مرمى هاي ام الاورتيك stenosis. خلينا نكمل. heard based on second intercostal space and radius to the carotid artery. اوكي زين بعد شنو عنده soft S2. هاي السوفت S2 طبعا هي aortic stenosis. السوفت S2 ما حكيت عنها هنا مو كلش مبينه. هاي aortic stenosis. تشوفون هنا بالنورمال اكو صعود الخط قبل صاعد. زين هنا ماخذ مسافه يلا صاعد فصار سوفت S2. زين هاي aortic stenosis. زين احنا هنا بالرايت انتركوستال سبيس اذا بجهه الايورتيك حتى نفتهم السؤال. كريشندو ديكريشندو وسيستوليك مارمر. زين فاحتاج ضغط اكبر عمود اضخ الدم باتجاه الايورتا فشي يصير يروح باتجاه الكاروتيد. زين والسوفت S2 كل شويه وضحناها. هنا هارت فيلير S3 قالوب هاي حافظها صراحه. زين هو اصلا هو عنده هارت فيلير فاحتاج يعني من يطب الدم باتجاه الفيلد هارت راح يصير عنده S3. هسه شنو؟ يقول لك the finding the patient pansystolic murmur best heard at mitral area. طبعا هو هنا بالش يسمونه بالريجرج. زين radiating into the axilla. On further examination you would likely to find displaced apex beat to the left axilla. قلنا هاي نسمعها بالدايفرام بينما بالستينوسيس نسمعها بالبل. زين هسه هنا after auscultating the chest of a patient you are suspecting aortic stenosis. Which of the following true تلقاهن associated with slow rising pulse. يقول لك شو تشوف بعد ويا الايورتيك ستينوسيس. زين حاطين هواي شغلات فاحنا لازم نلقى slow rising pulse. ليش؟ لانه اني دا اضغط باتجاه الستينوتيك فالف. زين فالضغط شويه يصعد. زين قصدي البلس شوي تصعد. ليش؟ لانه اكو فد يعني المجرى مال الدم اوكي مسدود. زين وضيق. زين فالبلس شوي تصعد. هسه شنو؟ we are suspecting aortic regurgitation. طبعا كلش حلو aortic regurgitation as a cause of patient condition. all of the following are seen in the cases of aortic regurgitation except. هسه هنا water hammer pulse اللي هي collapsing pulse. زين quiet S2 early diastolic murmur. ليش؟ لانه هو راح يرجع بفتره الدايستولي يعني باتجاه الايورتيك ريجرجيتيشن بينما بالستينوسيس صار سيستوليك بالعكس. زين او displaced apex beat والcentral tracheal position صراحه هاي حافظها. زين ليش دا افيك؟ هنا narrow pulse pressure بالعكس هي مو narrow pulse pressure. ليش مو narrow pulse pressure؟ طبعا البلس بريشر هي السيستوليك بلاد بريشر ناقص الدايستوليك بلاد بريشر. زين اللي هي سيستوليك 120 دايستوليك 80 ف 120 ناقص 80 40 هاي البلس بريشر هاي مال المرحله الاولى. هنا هي مو نارو تصير وايد. ليش؟ لانه هو القانون ليش بدها تطلع؟ هو القانون شنو هو؟ شو يقول القانون؟ يقول البلس بريشر يساوي سيستوليك بلاد بريشر ناقص دايستوليك بلاد بريشر. زين احنا قلنا بالايوتيك ريجرجيتيشن راح يرجع جزء من الدم. زين خلي نشوف هاي الصوره. راح لانه بيريجرج هذا راخي فجزء من الدم راح يرجع باتجاه الليفت فنتريكل ومن هنا هو اصلا جاي دم فراح ينترس الدم كلش هوايه. زين فالسيستوليك بلاد بريشر راح تكون كلش كبيره انه راح يضخ دم كلش هوايه. هو تعريف ضغط الدم هو الضغط اللي يولده الدم اتجاه الاوعيه الدمويه. زين فراح يكون السيستوليك كلش عالي. زين وبما انه هو بيريجرج زين
ففي فتره الدايستولي راح يرجع الدم لهنا، زين، فراح يصير هنا مثل كولابس تقريبا، زين، فراح يكون الدايستوليك كلش قليل مثل السؤال اللي حليناه قبل شويه، زين. فمو نرى بلس بريشر، بالعكس وايد. ليش؟ لانه هنا هي بدل ما 120 ناقص 80، زين، راح تصير اكبر من 120 ناقص اقل من 80. خلينا نقول قبل شوي كان السؤال 160 ناقص 50، زين، فراح يكون 90. بدل ما هنا 40، هنا راح تكون 90. فمو نرى، بالعكس اكبر من الطبيعي. هنا irregular pulse. هذا السؤال نوعا ما حفظ، عده يصير يعني اللي يجيب السؤال عده هو لوتي. شو يقول a patient with mid diastolic murmur، زين، suggestive of mitral stenosis، زين. which of the following راح تلقاهن بالmitral stenosis، زين. الميترال ستينوسيس واحده من الشغلات اللي يسويهن راح يسوي اتريال فيبريليشن. شنو هو الاتريال فيبريليشن؟ الفيبريليشن هو عباره عن هيك يقوم يرجف، يعني هو فيبريليشن يعني هو يقوم يرجف الاتريوم. ليش يصير اتريال فيبريليشن؟ هنا انا عندي مايترال ستينوسيس، فهذا الفالف صايره بيه ستينوسيس، زين، فاحتاج ضغط كلش هوايه هنا بالاتريوم على مود اضخ الدم هنا، زين، فيصير ضغطه هوايه، يصير ضغطه هوايه، فالاتريوم يتعب. فايش راح يصير بيه؟ راح يصير بيه اتريال فيبريليشن. بالاتريال فيبريليشن يكون او هاي شنو؟ يكون نوع البلس تكون irregular، زين. فهو يريد يعرف انه الميترال ستينوسيس تؤدي الى اتريال فيبريليشن، والاتريال فيبريليشن تؤدي الى irregular بلس، بس هاي. زين، هسه هنا شنو؟ يقول لك a patient with has ejection systolic murmur، زين، وين موجوده بالرايت بوردر، حفظناها، زين. in the verticostal space with reduced pulse volume over the radial artery. هنا قبل شويه تذكرون قلنا هذا slow rising pulse، زين، وهنا reduced pulse volume. وين؟ بالاورتيك ستينوسيس. هنا 4-year-old female diagnosed with mitral stenosis، زين. you expect ايش راح تشوف؟ راح تلقى diastolic murmur at the apex of the beat of the heart، حفظناها. هذا اخر سؤال، طبعا صارت ملل. 50 طبعا مو كل الاسئله حليتهن، بس على هي هالفكره اللي كنت يعني اريد اوصلها. A 50-year-old female is diagnosed with aortic stenosis. You expect the patient to have one of these findings. شنو هي؟ slow rising radial pulse. هاي قبل شوي قلناها، هذا سؤال معيوب طبعا. ان شاء الله استفاديتوا من عنده، وشكرا.